اول حاجة تتعامل مع الناس زوين باش تعاون راسك، باش ت récupérer راسك. التجارة احسن من الاجارة كما تيقولوا الناس القدام. مروان العسراوي، نسكن في مدينة مراكش. ساليت القراية niveau bac وانا نبدا في التجارة تقريبا 12 عام دابا. عندي عمي هو اللي كان تيتاجر، كنت نجلس معاه في المحل تقريبا فاش كنت صغير. نشكرو على هذا التعامل اللي تعامل معايا من الصغر واللي رباني عليه، وكيفاش الانسان يكون واقعي ويكون معقول، حيت المعقول هو اللي تينجح واحد الانسان. الحمد لله تعلمت بزاف الامور، منهم التعامل مع الناس، منهم كيفاش تقلب على راسك زعما كما تنقولوا، باش تلقى les fournisseurs زوينين، تلقى سلعه نقية. الله يعمر ليه الدار، زعما تصرفاته زوينة وتيتعامل مزيان مع كل شيء، ماشي زعما يرحنا لي جيرانو، مع كل شيء تيتعامل معاه مزيان وكيتهلا فينا، وراجل مزيان، راجل طيب، وكنلقاوه في الحزه اللي كانت الفلوس ما كانتش كنتقداو عنده. راجل مزيان، الله يعاونو، الله يكثر خيرو. تنتقدى من عنده من نهار حال، وتنعرفو ملي كان صغير من 2005. الله يعمر ليه الدار، وتنتمنى ليه ان شاء الله مستقبل زاهر في هذه الحرفة ديالو ديال تبقالت. احسن بقال تيكون اخويا من تقريبا النظام كما تنقولوا، كل دي حق حقه كما تنقولوا، كل واحد تيجيك بوجه ديالو. نتمنى من الله تعالى نمثل مدينة مراكش احسن تمثيل. تنقول لهم صوتوا على ولد مدينتكم. صيفط الرقم ديال المشارك اللي بغيتي تصوت عليه الواتساب 07 07 77 87 78، وتبع نتائج مسابقة أحسن مول حانوت على الصفحة ديال أتقداو.